عاشت مصر حرة، عاشت مصر حرة. الله أكبر. يحكم الناس دلوقتي. والله يا والجزيرة حرة، والجزيرة حرة، والجزيرة حرة، والجزيرة حرة. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. ايوه ايوه ايوه. انا حاسس ان قلبي طاير، يعني بعد 30 سنة بنقدر نحقق اللي احنا كنا عايزينه بالظبط. طبعا بفضل الشباب دول احنا عمرنا ما عملنا حاجة، وبعتبر نفسي دايما ان انا جاست كلاون. وي ور جاست توكينج، وبنهرج وبنضحك وبنقول عايزين وعايزين وعايزين. they put that in effect. هم فعلا نفذوا اللي كل مصر عايزاه. مش قادره اقول لك قد ايه النشوه اللي كل المصريين فرحانين بيها، كل المصريين حاسين بيها. احنا وصلنا لاحسن قمه في العالم كله، رفع راسنا كل المصريين وكل الشهداء. احنا بندعي لهم ان ربنا يحميهم، كل المصريين وكل الشهداء وكل الاهالي اللي اهاليهم اللي اولادهم استشهدوا، كل اهاليهم الحمد لله هم دلوقتي مرتاحين وعارفين ان كل اولادهم الشهداء وصلوا لمرحله منزله الشهداء والصديقين. اول حاجه انا بشكر قناه الجزيره، لولا الجزيره والانترنت ما كانش حصل الكلام ده، وعايز اشكر الناس اللي ربنا توفاهم ان شاء الله شهداء. ايجاد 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 ايجاد. بلادي بلادي لاقي حبي وفؤادي، بلادي بلادي. مصر تحيا مصر، مصر تحيا مصر، مصر تحيا مصر. الشعب خلاص أسقط النظام، الشعب خلاص أسقط النظام. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. صراحة أحلى حاجة حسيتها في الدنيا، عمري ما كنت يعني أحلى من يعني الإحساس ده. مش عارفة أقول لك، مش عارفة أوصفه لك إزاي، بس الحمد لله فعلا حاسة إن إحنا فعلا فري، بكلمة فري. حاسة إن إحنا تعبنا في الأسبوعين ده والسنين اللي فاتت ما راحش، ودم الناس دول ما راحش. فعلا الحمد لله كل حد أخد حقه، وإن شاء الله إن شاء الله هنتعب في الأول، بس بعد كده إن شاء الله نستريح، كلنا نستريح. اول مره احس ان مصر اتولدت من اول وجديد. مصر العمرها 7000 سنه اتولدت تاني يوم 25 يناير. ده شعوري ما اقدرش اوصفه. انا من مصر والحمد لله ان انا عشت لسني ده وشفت السعاده اللي على فرحه الشعب كله، وخصوصا الولاد اللي ضحوا بنفسهم، وربنا يكرمهم ويصبر كل استشهد منها، وربنا معاهم كلهم. ما كانتنيش الفرصه باش نشارك في الثوره التونسيه، لكن الحمد لله جيت نساند في اخواني المصريين ونشاركهم فرحتهم بهذا اليوم التاريخي، وان شاء الله العاقبه للرؤساء الجايين ان شاء الله. ان شاء الله نحرر كل الشعوب العربيه ان شاء الله. الحياه اللي طلعت في وقت الثوره دي اثبتت ان المصريين ممكن يعملوا اي حاجه. انا دلوقتي متفائل لمستقبل مصر ومستني بكره هيحصل ايه. انا ولدت سنه 1982، والنظام اللي ولدت فيه هو كل اللي اعرفه قانون حسني مبارك، قانون الطوارئ. مفيش حريه، ما اقدرش اقول اللي انا عايزه. حاليا انا ولدت من جديد 25 يناير. حاسس ان شاء الله المستقبل احسن. انا انتهز هذه الفرصة واشكر قناة الجزيرة اللي اتحاربت وانس الفقي العدو الحقيقي للشعب المصري والشعب العربي اللي ضلل، وكانت المسيرة في مصر كانت المسيرة مليونية. والقناة الفضائية المصرية كانت بتقول ان حوالي بعض الالاف هؤلاء الكذابين اللي ضللوا الشعب المصري، اللي كان بيضلل من حوالي 30 سنة، بياكل اللحمه الكاوتش والفاصوليا الكاوتش والفراخ الكاوتش والهواء الكاوتش والرز الكاوتش والهدوم الكاوتش ويتنفسوا كاوتش. النهارده تنسمت روح الحريه وطلع الربيع طلع بدري. الشعب العربي بيتنفس ربيع، الشعب بيتنفس 4 فصول في السنه الان، ولكن كانت مصر بتتنفس نفس واحد بس طول انحاء السنه، النفس
هو اسمه ايه؟ كان اسمه الظلم والرشوه والفساد. وكان مبارك طلع البلطجيه، والبلطجيه دول كانوا ايه؟ هم اعضاء الحزب الواطي، الحزب الواطي اللي كان بيفتح الادراج بتاعته للمصريين. اذا ما كانش تقضي اي خدمه الا ما كنت تطلع من جيبك ما تبقى من فلوسك القليله وتضعها في قلب ادراج الحزب الوطني. وكان يستغرق لك البطاقه الشخصيه يجب ان تدفع ثمنها، واذا اردت ان تستغرق شهاده لابنك ان تدفع ثمنها، واذا اردت ان تاخد شهاده الجامعه بتاعتك التي بذلت فيها جهدا طول السنين لازم تدفع ثمنها. والرساله دي انا بقولها مش لشعب مصر بس، انا بقولها لمصر وبقولها لكل الدول العربيه، بقولها لازم نتكاتف كشعب عربي كله ان احنا نبقى ايد واحده، لازم نبقى زي اوروبا والدول بتاعت اوروبا. الاتحاد الاوروبي مش احسن من الاتحاد العربي. بالنسبه لمبارك وبالنسبه لكل الناس اللي كانت موجوده، احنا بنقول لهم شكرا ان هم وصلونا لحد كده، وشكرا للشعب المصري وشكرا للشباب المصري ان هم قاموا خرجوا وطردوا كل الفساد اللي موجود في مصر. احنا فرحانين بس بنحتفل بس عشان ما كانش حد مننا يحلم ان مصر تبقى بلد حرة ليها رأي، اقدر اقول لا وقت ما احب اقول لا. انا عشت طول عمري في الجامعة زعلانه ورافضه ومش قادره انطق. عشت اليوم النهارده ان انا ممكن اقول لا لاي واحد في وشه وفي عينيه، وكل ده بفضل مين؟ بفضل ابطالنا في التحرير. احنا ما عملناش حاجه، هم اللي خلونا بني ادمين، هم اللي خلونا يبقى لينا حس في العالم وهنبقى من احسن دول العالم. يا جماعه احنا النهارده مش هنفكر في اي انتاب، هناخد حقنا ان شاء الله، بس النهارده فرحه ونصر لمصر عشان مصر بقت حره. مش عايز اقول اكتر من كده. رساله بوجهها للنظام الجديد، عينك على الداخليه وعلى ضباط المباحث، ضباط المباحث والداخليه اللي سرقوا الناس. دي حاجه بسيطه من النظام. 30 سنه فشل كروي، 30 سنه من الفقر، 30 سنه جهل، 30 سنه سرطان، 30 سنه جوع، 30 سنه عمل 70 مليار. بيقول هو حرر مصر. الشعب المصري والجيش المصري هو اللي حرر مصر، هو واحد من ضمن ملايين والاف، مش هو لوحده. يبقى كل واحد شارك في حرب 73 يبقى من حقه 70 مليار.